السلام عليكم ورحمة الله. معكم الحسن أبو الخير. في الفيديو ده إن شاء الله تعالى هنتعلم مع بعض كيفية عمل نموذج إدخال بيانات وصور، أي كيفية ترحيل البيانات وحفظ البيانات والصور في فولدر خاص بملف العمل اللي احنا شغالين عليه، وأيضا كيفية البحث عن البيانات بما في ذلك الصور. أعتقد أن الأمر هيكون مثير جدا وشيق، فيلا نبدأ على بركة الله. مبدئيا صممت فورم بسيط من خلاله هيتم ترحيل البيانات من شيت النموذج إلى شيت البيانات. دلوقتي هنعمل إدراج لإيمج أو صورة من خلالها هيتم رفع الصور، فهروح إلى المطور أو الديفلوبر وهاجي هنا من Insert ومن مجموعة ActiveX Controls هختار حاجة اسمها Image واجي راسمها هنا بالشكل ده كده. وانا واقف على الصورة هروح للخصائص وفي هنا خاصية مهمة اسمها Picture Size Mode او حجم الصورة. هاجي من هنا اختار الاختيار رقم 2 اللي هو امتداد الصورة بحيث الصورة تكون ظاهرة بالكامل داخل الإيمج، وبعد كده هقفل الخصائص ثم هرجع مرة أخرى لإنسرت وهعمل إدراج لبطن أو زر وهاجي رسمه هنا بالشكل ده كده. ومن الخصائص أيضا هاجي من هنا أسميه وليكن تحميل صورة، وطبعا هظبط الخط فهاجي هنا من الفونت واختار نوع الخط اللي هو تايم نيو رومان، وليكن هخلي حجم الخط 18 وأقول له أوكي. بعد كده هكرر الزر ده بحيث هدرج مجموعة من الأزرار. بعد ما أدركت الأزرار بالشكل ده هرجع مرة أخرى للمطور وهضغط على الديزاين مود بحيث أفعل وضع التصميم. بعد كده هقف على زر رفع الصورة واضغط دبل كليك بحيث هيدخلني إلى محرر الأكواد. هنا هاجي أكتب الكود الخاص برفع الصور فهقول له on error region next. أول حاجة بيطلبها مني في كود رفع الصورة هو تحديد مسار الصورة أو المسار اللي من خلاله هيتم رفع الصورة، فهقول له image path بيساوي وأقول له الكود ده. طبعا الكود طويل شوية ولكن الكود بيتكون من 3 حاجات أساسية. الجزء الأول هو إظهار نافذة هيتم من خلالها اختيار الصورة. تاني حاجة هو أنواع الصور، وهنا حضرتك بتحدد أنواع الصور المسموح تحملها. أما الحاجة الثالثة هو التايتل يعني عنوان النافذة، وهنا بنكتبه بين دبل كوت أو بين علامتي تنصيص بنكتب عنوان النافذة، فأنا مثلا هسميه اختر الصورة. تاني حاجة هاجي واخد كلمة image path هاخدها كنترول سي وهاجي هنا أقول له F image path يعني مسار الصورة لا يساوي false then sheet 1 dot image 1 dot picture بيساوي load picture وبين قوسين وهكتب image path يعني حمل الصورة اللي المستخدم اختارها من نافذة اختيار الصور. بعد كده هقول له sheet 1 dot image 1 dot visible equal true يعني اظهر الصورة، وفي الآخر هقول له end f. هو ده الكود الخاص برفع الصورة. دلوقتي لو قفلت محرر أكواد وشلت الديزاين مود، دلوقتي لو ضغطت على تحميل صورة لاحظ هودكي جاب لي نافذة ولاحظ ان عنوانها اختر الصورة. دلوقتي لو رحت من بيكتشر واخترت وليكن اي صورة بالشكل ده كده وقلت له اوبن لاحظ ان جاب لي الصورة هدكي في الايمج 1. تاني خطوة معانا هو ترحيل البيانات وحفظ الصور. هنروح مرة اخرى للمطور وهضغط على الديزاين مود وهاجي واقف على زر الترحيل واضغط دبل كليك
أول حاجة أنا هرحل البيانات من شيت النموذج اللي هو شيت 1 إلى شيت البيانات اللي هو شيت 2. في البداية إحنا بنعلن عن متغير بيجيب آخر صف فيه بيانات في شيت البيانات أو في الشيت المرحل إليه. ولو لاحظنا هلاقي إن أول عمود عندي فيه بيانات هو العمود A، وبناء عليه هو ده العمود اللي هيعتمد عليه المتغير أو اللاست رو اللي من خلاله هيتم ترحيل البيانات. فهرجع مرة أخرى للفيجوال بيزك وهاجي هنا أقول له ديم وليكن الرو as integer، وهعلن عن متغير تاني من خلاله هيتم حفظ الصور، فأقول له ديم وليكن back path as string. أول حاجة هعرف له ال رو، فأقول له ال رو بيساوي شيت 2 اللي هو شيت البيانات دوت رينج وليكن العمود A 1000 دوت end، وافتح قوس واختار XL اب واقفل القوس دوت رو زائد 1، بمعنى ان حضرتك هتروح لاخر صف فيه بيانات في الشيت رقم 2 وتقف على الصف اللي بعده. بعد كده هرحل البيانات زي ما احنا عارفين بنرحل من شيت النموذج الى شيت البيانات، فبنبدأ بالشيت المرحل اليه، يعني هبدأ بشيت البيانات. وهنا الأعمدة اللي هيتم الترحيل إليها هو العمود A و B و C و D. أما الخلايا اللي هيتم الترحيل منها فهتكون الخلية دي 6 والخلية دي 8 والخلية دي 10 والخلية دي 12. فهرجع مرة أخرى لمحرر الأكواد وأقول له sheet 2 دوت سيلز وافتح قوس، فهيطلب مني حاجتين. أول حاجة رقم الصف المرحل إليه ورقم العمود المرحل إليه، فأقول له رقم الصف ال رو، أما العمود هيكون العمود A لأن ده أول عمود عندي دوت value بيساوي، وأقول له sheet 1 دوت range وافتح قوس، هقول له الخلية دي 6 دوت value. بعد كده هكرر الكود ده، ولكن زي ما حضراتكم عارفين بنغير في رقم العمود، فبدل العمود A هيكون العمود B، وهنا هتكون العمود C، وهنا هيكون العمود E. أما هنا الخلية فبدل دي 6 هتكون B 8 وهنا B 10 وأخيرا B 12. هو ده الكود الخاص بترحيل البيانات من شيت النموذج إلى شيت البيانات. تاني حاجة هو كود حفظ الصورة، وهنا في نقطتين في حفظ الصورة. أول حاجة أنت هتسمي الصورة باسم إيه؟ يعني مثلا أنا هسمي الصورة باسم الشخص المرحل بياناته، أما لو حضرتك مثلا هتسميها بعنوانه أو بالمهنة أو بغيرها من البيانات فبتحدد ده داخل الكود وهعرفك إزاي نحدده. تاني حاجة مسار حفظ الصورة، يعني حضرتك هتحفظ الصورة فين على الجهاز. أنا أفضل إن أحفظ الصورة في نفس مسار الملف، فهرجع لمحرر الأكواد مرة أخرى وهنا هقول له f sheet 1 دوت range وأقول له الخلية دي 6 اللي هي الخلية اللي فيها اسم الشخص دوت value equal فراغ، يعني لو بيساوي فراغ، من ثم جيب لي رسالة MSG box. أول حاجة محتواها، تاني حاجة نوع الرسالة هتكون VB critical يعني رسالة تحذيرية. بعد كده هكتب نقطتين فوق بعض اللي هي shift كاف، بعد كده هقول له exit sub بحيث أخرج من الكود، وهاجي هنا أكتب محتوى الرسالة فأقول له برجاء إدخال الاسم أولاً. ده طبعاً في حالة لو الخلية دي 6 بتساوي فراغ، لأن دي الخلية اللي بناء عليها هيتم تسمية الصورة.
بعد كده هسمي الصورة زي ما قلت، هسميها باسم الشخص، فهقول له name بيك equal sheet 1 دوت range الخلية دي 6 دوت text. طبعا name بيك فده عبارة عن متغير هيجيب لي اسم الصورة. بعد كده هحفظ الصورة، فهقول له save picture واخد مسافة، واول ما هاخد مسافة هيطلع معايا المكونات دي. اول حاجة هيقول لي انت هتحفظ الصورة الموجودة في اي مكان في image 1 dot picture، يعني الصورة الموجودة في image 1. تمام. بعد كده هاخد فاصلة، هيقول لي الفايل نيم يعني هتحفظها فين، فهقول له this workbook dot path يعني نفس المسار الموجود فيه ملف العمل الحالي. بعد كده هقول له and، وهنا هكتب بين علامتي تنصيص هكتب السلاش، ولكن مش هكتب السلاش الموجودة في الكيبورد، لا أنا هكتب السلاش اللي بتكون ظاهرة في مسار أي ملف. فأنا لو فتحت مثلا مسار بالشكل ده فبلاقي السلاش بالشكل ده، فهاجي واخد السلاش دي كنترول سي، وهاجي هنا بين علامتي التنصيص واقول له كنترول في بحيث يكتبها لي بالشكل ده. هقول له اند مرة أخرى، وهنا هكتب اسم الصورة. احنا قلنا اسم الصورة اللي هو النيم باك، فهاجي واخد كلمة نيم باك وهاجي هنا اقول له كنترول في. بعد كده الامتداد اللي الصورة هتفتح بيه، انا بفضل الامتداد اللي اسمه جي بي جي، فهكتب كلمة اند مرة أخرى، بعد كده بين علامتي تنصيص وهكتب دوت جي بي جي. بالشكل ده هو حفظ الصورة في نفس مسار ملف العمل. هنا أنا عاوز أقول له هات نسخة من نفس مسار الصورة ورحله إلى الشيت رقم 2 إلى العمود E، علشان لما أجي أبحث عن الصورة فيما بعد هبحث بناء على المسار ده. فهرجع مرة أخرى لمحرر الأكواد، وهنا هستخدم المتغير اللي اسمه بيك باث. هقول له المتغير ده بيساوي ايه؟ بيساوي نفس مسار الصورة، فهاجي واخد المسار ده كده من اول this workbook لحد اخر الكود، وهاجي هنا اقول له يساوي كنترول في، وبعد كده هقول له sheet 2 دوت سيلز وافتح قوس. طبعا هيقول لي الصف، هقول له الصف الرو، اما العمود هيكون العمود E اللي هو العمود الخاص بامتداد الصورة دوت فاليو بيساوي، واقول له بيك باث اللي هو مسار الصورة. اذا هو ده الكود الخاص بحفظ الصورة. بعد كده هقول له جيب لي رسالة نوعها VB information، وليكن مثلا محتواها تم حفظ البيانات بنجاح. هو ده الكود الخاص بترحيل البيانات وحفظ الصورة. دلوقتي لما أعمل إغلاق للفورمة وشيل الديزاين مود ورحل بيانات معينة وليكن باسم الحسن أبو الخير، مثلا عنوان ناسية، وأقول مثلا موبايل 0100 200 وليكن المهنة مدرس، وهضغط على تحميل صورة، أختار صورة معينة وليكن الصورة دي وأقول له أوبن. فلاحظ ان هو جاب معايا الصورة. دلوقتي لما اضغط على ترحيل لاحظ قال لي تم حفظ البيانات بنجاح. لما اروح لشيت البيانات هلاقي فعلا ان جاب لي البيانات زي ما انا ضفتها بالظبط، وجاب لي هنا امتداد الصورة. ولو رحت للفولدر الموجود فيه ملف العمل هلاقي فعلا ان فيه صورة هنا باسم الحسن ابو الخير. الجزء الثالث من فيديو النهاردة هو كيفية مسح البيانات بعد الترحيل ومسح الصورة، بمعنى ان انا عاوز امسح البيانات الموجودة في نموذج ادخال البيانات ويمسح الصورة بعد ما يتم ترحيل البيانات. فكرة مسح البيانات من النموذج فده امر سهل ومعروف، ولكن الفكرة كلها ان انا عاوز استبدل الصورة الموجودة هنا بصورة تعبر عن ان النموذج ليس به اي بيانات.
بالفعل أنا مجهز هنا في الفولدر صورة اسمها نو بيكشر. الفكرة إن أنا عاوز آخد المسار الخاص بالصورة دي وأجي وضعه في شيت الإكسل في خلية معينة، بحيث الكود هيقرأ من هذه الخلية، وبعد ما يتم ترحيل البيانات أو تعديل البيانات أو لما يضغط المستخدم على مسح البيانات، فيجيب مسار الصورة الموجودة هنا ويحطها في image 1، بحيث الصورة اللي احنا قلنا عليها اللي هي no picture تظهر معايا في النموذج. طيب ازاي هجيب المسار بتاع الصورة؟ علشان اجيب مسار الصورة هروح لشيت البيانات وهاجي واخد المسار ده، هاجي واخده كنترول سي وهرجع هنا واقول له كنترول في، ولكن بدل كلمة الحسن أبو الخير هستبدلها بالكلمة اللي اسمها نو بيكشر. فهاجي راجع هنا للفولدر واجي واقف على الصورة، كليك يمين، بعد كده هختار رينيم وهاجي واخد اسم الصورة كنترول سي. بعد كده هاجي هنا للشيت ومن شريط الصيغة هقف على كلمة الحسن أبو الخير. لاحظ إن أنا هحدد الكلمة كلها ولكن بدون علامة الدوت، وأقول له كنترول في. بالشكل ده جاب المسار الخاص بالصورة. وعلشان أتأكد إن ده المسار الصحيح للصورة هاجي واخده كنترول سي، ومن قائمة ستارت هبحث عنه في جهاز الكمبيوتر، فلو جاب لي الصورة المحددة فإذا هيكون هو ده المسار الصحيح للصورة. هضغط على الديزاين مود وهرجع مرة أخرى لزر الترحيل، وهاجي هنا بعد ترحيل البيانات المفروض هيطبق كود المسح. هنا همسح البيانات الموجودة في النموذج، فهقول له شيت 1 دوت رينج وافتح قوس واقول له الخلية دي 6 دوت فاليو يساوي فراغ، اللي هي شيفت طه مرتين. بعد كده هكرر الكود ده كنترول سي وهاجي هنا كنترول في، ولكن بدل دي 6 هتكون دي 8 ودي 10 ودي 12. ده فيما يخص مسح البيانات الموجودة في النموذج. طيب أنا عاوز أستبدل الصورة الموجودة في image 1 بالصورة اللي احنا حددناها من شوية. هنا هعلن عن متغير هسميه وليكن بيك كلير. بيساوي ايه بيك كلير؟ بيساوي محتوى الخلية N1 اللي هي الخلية اللي فيها مسار الصورة. فهرجع تاني لمحرر اكواد واقول له equal sheet 1 دوت رينج وافتح قوس الخلية N1 دوت فاليو. بعد كده هقول له sheet 1 دوت image 1 دوت picture بيساوي load picture، يعني هتحمل الصورة، وبين قوسين وهكتب المتغير اللي اسمه big clear. هاجي واخده كنترول سي وهاجي هنا اقول له كنترول في، يعني هتحمل الصورة اللي بتعبر عن المسار الموجود في الخلية N1. بعد كده هقول له sheet 1 دوت image 1 دوت visible equal true. هو ده الكود الخاص بمسح البيانات من نموذج ادخال البيانات. هاجي واخده كنترول سي وهقفل محرر اكواد وهاجي هنا واقف على زر مسح البيانات وهقول له كنترول في. دلوقتي لو قفلت محرر اكواد وشلت الديزاين مود وضغطت على مسح البيانات، لاحظ ان مسح البيانات الموجودة في نموذج ادخال البيانات وجاب لي الصورة اللي احنا قلنا عليها. دلوقتي لو رحلت بيانات جديدة وليكن باسم حسن أبو الخير وأقول العنوان مثلا الفيوم ورقم الهاتف والمهنة مثلا مهندس، واضغط على تحميل صورة واختار وليكن الصورة دي واقول له اوبن، لاحظ ان جاب لي الصورة. دلوقتي لو ضغطت على ترحيل لاحظ قال لي تم حفظ البيانات بنجاح. اول ما اقول له اوكي لاحظ ان هو فرغ نموذج ادخال البيانات وجاب الصورة اللي هي اسمها نو بيكشر. دلوقتي لو رحت لشيت البيانات هلاقي ان فعلا جاب لي البيانات زي ما دخلتها بالظبط وجاب لي هنا رابط الصورة. ولو رحت للفولدر هلاقي ان فيه هنا صورة باسم حسن ابو الخير. الجزء الرابع من فيديو النهاردة هو كيفية البحث عن البيانات بما في ذلك الصورة.
فهروح الى شيت البيانات وهاجي هنا اكتب دالة ماتش، بحيث الاسم اللي هكتبه في الشيت 1 في الخلية E4 هيتم كتابته بشكل تلقائي في الشيت 2 في الخلية F1، والخلية G1 هتجيب لي رقم الصف اللي فيه الاسم ده. فاقول له يساوي ماتش، وهيقول لي انت بتبحث عن ايه؟ هقول له انا ببحث عن الخلية F1، ببحث عنها في العمود A اللي هو العمود اللي فيه الاسماء. بعد كده هقول له انا عاوز exact match، يعني نتيجة متطابقة، واقفل القوس واضغط انتر. طبعا هيطلع معايا هاشتاج NA لان مفيش هنا قيمة بيبحث عنها. هرجع مرة اخرى للشيت رقم 1 وهقف على الديزاين مود، بعد كده هقف على زر البحث واضغط دبل كليك. مبدئيا انا عاوز اللي يتكتب في الخلية E4 الموجودة في شيت رقم 1 يجي يتكتب بشكل تلقائي في شيت البيانات في الخلية F1 زي ما قلنا علشان يجيب رقم الصف. فهرجع مرة أخرى لمحرر الأكواد وهاجي هنا أقول له شيت 2 دوت رينج وافتح قوس وأقول له الخلية F1 دوت فاليو بيساوي شيت 1 دوت رينج وافتح قوس واقول له الخليه E4 دوت فاليو. بعد كده هعلن عن متغير فاقول له ديم وليكن ال search as integer، وهعرف له ال search، هقول له ال search بيساوي شيت 2 دوت رينج وافتح قوس واقول له محتوى الخليه G1 اللي هي الخليه اللي فيها داله ماتش دوت فاليو. تمام. بعد كده هكتب كود البحث وهو عباره عن ترحيل معكوس، بمعنى ان انا ببدا بالشيت اللي فيه النموذج ثم الشيت اللي فيه البيانات. فهقول له شيت 1 دوت رينج وافتح قوس الخليه D6 دوت فاليو equal شيت 2 دوت سيلز وافتح قوس. هيقول لي رقم الصف، هقول له ال search اللي هو رقم الصف اللي انا ببحث فيه. تاني حاجة العمود، هقول له العمود A دوت value. بعد كده هقرر الكود ده كنترول C واقول له كنترول V، ولكن هغير في رقم الخلية وفي العمود اللي بياخد منه البيانات. فهنا هتكون الخلية دي 8 وهنا دي 10 وهنا دي 12، أما هنا هتكون العمود B والعمود C والعمود D. هو ده الكود الخاص بالبحث عن البيانات. عاوز بقى أبحث عن الصورة، فهنا هعلن عن متغير تاني وليكن اسمه بيك سيرش. طيب ايه هو البيك سيرش؟ محتواه هو نفس محتوى الصف اللي انا واقف فيه او اللي انا ببحث فيه، ولكن في العمود E، بحيث يجيب لي امتداد الصورة. يعني انا ببحث عن الحسن ابو الخير فيروح واقف في الصف اللي فيه الحسن ويقف في العمود E يجيب امتداد الصورة الخاصة بالاسم ده. اذا الامتداد ده هو الصورة اللي انا ببحث عنها. فهرجع تاني لمحرر اكواد وهاجي هنا اقول له يساوي شيت 2 دوت سيلز وافتح قوس. بنفس المنطق هقول له الرو اندكس هو ال search، اما العمود هيكون العمود E دوت value. بعد كده هكتب كود تحميل الصورة بشكل طبيعي، فاقول له شيت 1 دوت image 1 دوت picture بيساوي load picture، يعني حمل الصورة، وبين قوسين وهكتب هنا البيك سيرش. فهاجي واخد البيك سيرش كنترول سي واجي بين القوسين واقول له كنترول في، يعني حمل الصورة اللي بتعبر عن المسار اللي انا ببحث عنه. بعد كده هقول له شيت 1 دوت image 1 دوت visible
بيساوي true. إذن هو ده الكود الخاص بالبحث عن البيانات. الجزء الأول بيعبر عن البحث عن البيانات العادية، أما الجزء الثاني بيعبر عن البحث عن الصورة. دلوقتي هعمل حفظ وأقفل محرر أكواد وأشيل الديزاين مود. لما أرجع لشيت النموذج واجي هنا أبحث عن اسم معين، وليكن مثلا اسم الحسن أبو الخير، وأقول له بحث. لاحظ إن جاب لي البيانات الخاصة بالحسن وجاب لي الصورة الخاصة بيه. طيب لو بحثت عن اسم تاني وليكن حسن أبو الخير وأقول له بحث، أيضا جاب لي البيانات الخاصة بحسن وجاب لي الصورة الخاصة بيه. ولو ضغطت على مسح البيانات مسح البيانات بالشكل ده وجاب لي الصورة اللي بتعبر عن نو بيكشر. دلوقتي لو رحلت بيانات جديدة باسم حسين أبو الخير، أقول مثلا عنوان الفيوم، واضغط على تحميل صورة واختار وليكن الصورة دي واقول له اوبن واعمل ترحيل. لاحظ قال لي تم حفظ البيانات بنجاح. لما اقول له اوكي لاحظ ان فرغ لي النموذج. لو رحت هنا لشيت البيانات هلاقي فعلا ان رحل لي البيانات بالشكل ده. ولو رحت للفولدر هلاقي ان فيه صورة هدك باسم حسين. طيب تعالى نبحث عن الصورة دي، وقلت له بحث. لاحظ ان جاب لي البيانات الخاصة بيه وجاب لي الصورة الخاصة بيه. كان معكم الحسن أبو الخير.